وهلأ رح نحكي عن البريسيون دو لير أو البريسيون أتموسفيريك. إذا منجيب بالون ومننفخ بقلبه رح نأثر على الممبران إلاستيك، وبالنتيجة الممبران رح تتمدد. منعرف إنه هالشي نتيجة ضغط الهواء اللي نحن دخلناه. هيدا عبارة عن بريسيون دو لير. بس بالحقيقة هالبالون عم يتعرض كمان لبريسيون خارجية أصغر من الأولى، اللي هي ناتجة عن لير autour du ballon. وهيدي هي البريسيون دو لير اللي نحن مهتمين فيها بدرسنا، أو البريسيون أتموسفيريك. أول شي مثل ما منعرف الأتموسفير بيشمل كل طبقات الهواء المحيطة بالأرض، وهي بتقل سمكتها تدريجياً كل ما بعدنا عن سطح الأرض. ولير مثله مثل الليكيد والسوليد عنده بوا بشد ونزول، وهو بخلي الهواء يعمل نوع من البريسيون بدوره على الأرض وكل شي موجود عليها. La pression atmosphérique est la force exercée sur une surface par le poids de l'air au-dessus de cette surface. يعني هي البريسيون اللي بيعملها الهواء على أي سيرفاس موجود عليها، ونحن بالحقيقة عايشين تحت محيط من الهواء عم يعمل بريسيون علينا وعلى كل شي حوالينا بكل لحظة. هيدا اللي منسميه الضغط الجوي، اللي هو أكبر قيمة إله بتكون على مستوى سطح البحر وبينقص مع الارتفاع، لأنه سماكة طبقات الهواء بتقل كل ما ارتفعنا. وهيدا الشيء اللي ممكن يكون خطير على اللي بيتسلقوا الجبال، لأنه هيدا الفارياسيون دو بريسيون إلها تأثير على جهاز التنفس. موضوع ضغط الهواء كتير واسع وإله قوانين متعددة ومهمة، وبتفسر كتير من الأمور اللي ممكن تبين مش عادية أو غريبة. مثلاً كيف ممكن الطابة تغير مسارها، وبدل ما تمشي بليني دغوات شو اللي بخليها هي وعم تفتل بالهواء تكمل طريقة على شكل كورفيليني. وهيدا إلها علاقة بالبريسيون دو لير، وهي فكرة ما رح نعالجها بدرسنا، بس فيكن تبحثوا عنها، وهي من المواضيع الحلوة اللي إلها علاقة بالبريسيون. المطلوب منا بموضوع درسنا نعرف إنه البريسيون أتموسفيريك دايماً موجودة، وخاصة مثل ما شفنا قبل شوي إذا عم نحكي عن البريسيون توتال دان لي ليكيد لازم ناخدها بعين الاعتبار. المطلوب كمان نعرف نحدد قيمتها بار كالكول، لأنها مش دايماً بتكون دونة، ورح نشوف كيف. منعرف أهمية الضغط الجوي بالحرارة وتأثير تغير الضغط الجوي على حركة الرياح. كرمال هيك كان من الضروري ينوجد instrument pour mesurer cette pression اللي هي البريسيون أتموسفيريك. هيدا الانسترومون هو البارومتر. اخترعه عالم إيطالي كان تلميذ للعالم غاليلي اسمه إيفانجيليستا توريتشيلي، وبالحقيقة هو منه أول شخص اخترع البارومتر، بس بكل الحالات هو اللي توصل تحديداً للبارومتر أميركور، ورح نتعرف سوا على الطريقة اللي بيشتغل فيها. أكيد من بعده صار في وسائل أحدث لقياس البريسيون أتموسفيريك مثل هيدا البارومتر مودرن. هيدا الصورة كتير بتمرق بهالدرس وبتعبر عن طريقة شغل البارومتر أميركور. جبنا توب مليان ميركور وسكرناه، رجعنا قلبناه بهالشكل على ريسيبيان في جواته كمان ميركور. فتحنا الإكستريميتي انفيريور دو توب اللي هي بالميركور، منلاقي إنه في فوليوم دو ميركور دان لو توب نزل على الريسيبيان، وبقي في فراغ بالإكستريميتي سوبيريور دو توب، وأكيد ما في أي غاز دخل لجواته. هون مستوى الميركور بالتوب وصل لحد ارتفاع معين ووقف عند هالمستوى أو الأوتور. كيف بدنا نعرف قيمة البريسيون أتموسفيريك؟ بهالحالة منلاقي إنه الشيء الوحيد en contact avec le liquide est l'air autour du récipient. يعني كل البوان دو ميركور
عم يتعرضوا لا pression de l'air au-dessus، يعني للبريسيون atmosphérique. وخاصة les points à la surface ما عم يتعرضوا إلا للبريسيون atmosphérique. واللي points au même niveau dans le tube ما عم يتعرضوا إلا la pression du mercure اللي فوقن. بس مثل ما منعرف la pression est la même en tous les points au même niveau horizontal et dans le même liquide. يعني المفروض البريسيون تكون هي ذاتها على كل البوان اللي على السيرفاس à l'intérieur et à l'extérieur du tube. يعني هون نزل مستوى الميركور لحد ما صار في حالة توازن بين الضغط برا وجوا من بعد ما وصل الميركور dans le tube لارتفاع محدد. وهيدي الطريقة اللي بيشتغل فيها البارومتر. هو بحدد أي ارتفاع من الميركور عنده pression égale à la pression atmosphérique. بهيدي الطريقة بخلينا نعرف قيمة البريسيون atmosphérique بمجرد قياس الhauteur du mercure dans le tube. ما تنسوا تعملوا سبسكرايب على شاطر تشانل المجانية وتكبسوا على زر الجرس ليوصلكن كل شي جديد.